إن شاء الله سنة ثالثة مع قصة أنا قوي، القراءة الجهرية. أنا قوي. أخي أنس معروف بحبه الشديد للرياضة، فهو يمارس الرياضة منذ الصغر ويشجع الجميع عليها. لاحظ أنس عدم انتظام زملائه بالفصل في الذهاب إلى التمرين، وأنهم لا يقدرون أهمية ممارسة الرياضة، فقال لي: أريد طريقة تساعد زملائي بالفصل في معرفة أهمية ممارسة الرياضة للحصول على جسم صحي. فقلت له: ما رأيك في عمل مجلة حائط مدرسية للتعرف بأنواع الرياضات وفوائدها بالتعاون مع زملائك بالمدرسة، وأن تقوم كل مجموعة باختيار رياضة ما والبحث عن أهميتها. أعجبته الفكرة وقال لي: سأجتمع غدا مع زملائي لمناقشة الفكرة وتقسيم المجموعات. تحمس زملاء أنس، وبدأت كل مجموعة في جمع المعلومات. اكتشف الطلاب حقائق عن أهمية الرياضة، وبعد انتهاء العمل تم وضع المجلة على الحائط، واجتمع الطلاب لقراءتها. وبعد فترة لاحظ أنس التزام بعض زملائه بحضور التمرينات الرياضية. هنتناقش أسئلة مفتوحة ومغلقة مع بعضنا. العنوان بيقول إيه يا علي؟ أنا قوي. ماذا تقول؟ أنا قوي. كمان مرة، ماذا تقول؟ أنا قوي. لماذا أنت قوي؟ لأنني أكل طعاما صحيا وأمارس الرياضة كل صباح. وماذا تفعل لنا الرياضة؟ تنمي مخنا وتقوي جسمنا. ماذا يحدث لو أكلنا طعام غير صحي ولم أمارس الرياضة؟ أصيب بالسمنة والأمراض. أصيب بالسمنة والأمراض. ماذا يحب أنس؟ أنس يحب مدرسة الرياضة حبا شديدا. محمد أمير، ماذا يفعل أنس؟ يمارس الرياضة منذ الصغر ويشجع الجميع عليها. أحسنت. عبد الرحمن، ماذا لاحظ أنس؟ لاحظ أنس عدم التزام زملاء بالفصل بالذهاب إلى التمرينات. أحسنت. عمر، وماذا قال لأخيه؟ أريد طريقة تساعد زملائي بالفصل على أهمية ممارسة الرياضة للحصول على جسم صحي. أحسنت. ياسين، ماذا كان اقتراح الأخ؟ أنا اللي بلغ حائط مدرسية. عبد الله جلال، لماذا؟ ليعرفوا أنواع الرياضة وفوائده للتعاون مع الزملاء. ويشارك فيها التلاميذ. عبد الله، ماذا تفعل كل مجموعة من التلاميذ في مجلة الحائط؟ اختيار رياضة والبحث عن أهميتها. فتاح، هل أعجب أنس بفكرة أخيه؟ نعم. أمير، وماذا قرر أنس؟ أن يجتمع غدا لزملائه لمناقشة تقسيم الفكرة لمناقشة الفكرة وتقسيم المجموعات. أدهم، وماذا اكتشف الطلاب بعد جمع المعلومات عن الرياضة؟ عن أهمية القراءة والرياضة. أحمد سامي، وماذا لاحظ أنس؟ لاحظ أنس الالتزام وبحضور التزام بعض الزملاء وحضور
حضور التمرينات الرياضية. محمد نواشي. وأخيرا ما فائدة الرياضة؟ تنمي العقل وتقوي الجسم. عمر. ماذا تنصح زميل لك لا يمارس الرياضة ولا يأكل طعاما صحيا؟ أنصحه بأن يلعب رياضة ما ويأكل طعاما صحيا ويمشي في الهواء الطلق في الصباح المبكر. لكي يتمتع بجسم جيد. أحسنتم، سقفوا لهم سقفة كبيرة، برافو عليكم. قولي يا مازن. معنى الانتظام؟ استمرار. حمزة. يقدرون يقدرون قيمة. ايه؟ يعرفون قيمة. أقولها كمان مرة. يعرفون قيمة. عبد الله. حقائق. معلومات صحيحة. محمد عبد الرحمن. الالتزام. الحرص. أحسنتم يا سنة تالتة. عرفنا دلوقتي الجسم السليم، وعرفنا ممارسة الرياضة بتعمل في جسمنا ايه؟ بتعمل فيه ايه؟ وتقوي الايه؟ الجسم. أحسنتم يا سنة تالتة، برافو عليكم.